يا أهلا وسهلا، إيه الأخبار؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. عاملين إيه؟ وحشتوني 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 من العيد، من آخر فيديو كنا فيه مع بعض. أخباركم إيه؟ يا رب دايما بخير. أنا بطمنكم عني، أنا والله كويسة الحمد لله. أنا خدت دور كده مفاجئ، لا بيا ولا عليا، والحمد لله نايمة كويسة. صحيت تعبانة جدا وكشفت وباخد علاج والحمد لله رب العالمين. فانا سامحوني لو انا ازعجتكم بالبوست اللي انا نزلته بعد الفجر. كنت قلقانه شويه من النوم، كنت تعبانه جدا، عماله اذكر ربنا وعماله اقول يا رب سلم سلم، وربنا كريم قوي معايا وانا بحب ربنا، وثقتي في الله كبيره قوي ان هو يحافظ عليا وعلى بيتي وعلى عيالي، عشان انا الحمد لله ما بضرش حد، ولا عمري في حياتي اذيت حد، ولا عمري في حياتي اتاخرت عن حد الحمد لله. فان شاء الله ربنا هو الحامي. وبعدين في موضوع داير في دماغي من الفيديو اللي انا عملته معاكم يوم الوقفه، الموضوع عمال يلف في دماغي جامد قوي، فخلونا النهارده كده نتكلم في الموضوع ده. هقول لكم بصراحه فيديو يوم الوقفه فرحني قوي. فيديو يوم الوقفه خلى ستات كتيره قوي كانت متخاصمه مع رجالتها وراحوا تصالحوا وصفوا الامور، والحمد لله كان عيد سعيد عليها. ستات كتيره قوي كانت قاعده متنكده ومش عارفه تعمل ايه، لما سمعت الفيديو بتاعي جالها الحماسة كده وقامت نظفت الدنيا وروقت وحست بالعيد ومسكت ولادها وخرجت بيهم. فالحمد لله رب العالمين. هو في أحسن من كده في الدنيا؟ إنك تكوني سبب في إن بيت مليان نكد. يعني الحمد لله الدنيا في لحظة كده تبقى حلوة ومبسوطين وسعدة، وتبقى انتي السبب في السعادة دي. يا نهار أبيض، ده خير كبير قوي من عند ربنا. الفيديوهات اللي أنا بعملها أغلبها هتلاقوني بقول لكم إيه؟ يا ستات، لو جوزك مكبر دماغه منك ومن العيال، عيشي انتي حياتك وبسطي عيالك، خدي واخرجي، روقي شقتك كده واقعدي انتي وعيالك يتكلموا ويهزروا ويضحكوا، ولا اقعدوا اتفرجوا على فيلم ولا مسلسل. دايما هتلاقوني بشجع الستات انها تعتمد على نفسها وتعيش حياتها في قلب بيتها. بس انا قعدت فكرت مع نفسي كده، قلت يا سومة، انتي بتنصحي الناس من حتة انتي وصلت لها بعد ما مريتي بتجارب كتير قوي، وستات كتيرة اللي هم زي كده وفي نفس سن اللي احنا ال 40 ال 45 ال 47، كلنا مرينا بنفس الاختبارات اللي وصلتنا قوة الشخصية والثبات ده، وان انا اعرف ادور حياتي ازاي. مش هتجيبي بنت عندها 27 سنة 28 سنة 30 سنة وعايزاها تسمع كلامك اللي انت اتعلمتيه على مدار العمر ده كله. الست دي لسه قدامها اختبارات كتيرة قوي عقبال ما تقتنع بالكلام اللي انت بتقوليه. هو انت يا سومة اول جوازك كنت كده؟ يبقى ليه بتقولي الكلام ده بالسهولة دي وعايزة كل الستات تستجيب؟ كلنا واحنا عندنا 20 سنة كنا بنسمع يا بنتي كبري دماغك، يا بنتي عدي. ما كناش بنعرف نعدي، ما كناش بنعرف نكبر دماغنا. عقبال ما اتعلمنا ان احنا نكبر دماغنا ونعدي وما ندقش على كل حاجة، كنا دخلنا في الاربعينيات او على اخر الثلاثينات، كنا استكفينا مشاكل وتعبنا. هو مش عايز يتغير؟ طب بالسلامه، طالما انا ارتضيت ان انا هكمل عيشتي مع الراجل ده يبقى انا اتفاهم مع نفسي، انا اللي اتفاهم مع نفسي، وابتدي بقى شويه متلخبطه مش عارفه اسد الفراغ ده ازاي. ما هو كل راجل في حياه كل ست هو مالي مكانه. هي اغلب المشاكل اللي بتحصل في بيوتنا بين الراجل ومراته ايه؟ ان الست بتبقى متعلقه قوي بجوزها، الست تبقى بتحب قوي قوي جوزها، وده مش عيب، لكن الراجل ما بيبقاش عارف النعمه اللي هو فيها، ما بيبقاش مدرك ان مراته بتحبه فبيتفرعن، رغم انها مراته بقى مش حبيبته ولا الجو بتاع دي مراتك يا عم الحاج. الراجل لما يحس ان الست بتاعته بتحبه ومدلوقه عليه، والله العظيم ثلاثه. في رجاله بتتملعن، تبتدي بقى تتلوي عليها، تبتدي تخاصمها، تبتدي تتعصب عليها، الست ترن على الراجل ما يردش عليها، مش عارفه تدلعه بايه ما يصدها. وانت عارفه المصيبه الكبيره بقى ايه؟ ان الست بقى اما بتفهم الدرس وتوصل لل40 ولا ال45 وبتعتبر الراجل ده اللي هو جننها وطلع عينها على مدار 20 سنه 25 سنه، خلاص انت مش مريح، طب خليك على جنب. اول لما تركنه على جنب ويقعد له سنتين ثلاثه كده حاسس ان هو مهمل منها، يبتدي يرجع تاني يجري وراها. انت رايحه فين؟ انت جايه منين؟ انت ما بترنيش عليا وانت نازله ليه؟ انت ما بترنيش عليا وانت طالعه ليه؟ من امتى؟ تبتدي الست تقول له من امتى؟ ده انا كنت بتحايل عليك تتصل عليا تطمن عليا. ايه اللي جاء فيه ايه؟ هو انت كنت نايم وصحيت؟ هو انت كنت مسافر وجيت؟ لا يا حبيبي، خليك مكمل سفر. انا اتعودت خلاص ان انا عايشه لوحدي. بيدرك ده متاخر ويعض صوابع الندم بقى ساعتها. والست
يا ستات لما بتقرر ان هي تستقل بنفسها وتستقل بعيالها، انت لويني من ايدي اللي بتوجعني. هو انت عشان عارف ان انا بحبك ومتعلقه بيك وباقيه على العشره اللي بينا تعمل فيا كل ده؟ طب انا بقى هركنك يا عم الحاج. الراجل مع الاسف بيصحى متاخر قوي ان مراته حطته درجه تانية وخلت نفسها درجه اولى، وبدات تهتم بمظهرها، بدات تهتم بلبسها، وهي نازله بتبقى على سنجة 10، النضاره الشمس والطرحه اللي معرفش ايه. بيتجنن، ايه ده؟ الست دي واخده بالها من نفسها قوي. زي ما يكون يا ستات ان الرجاله المصريين بياخدوا الست يستعبدوها. انا عايزك كده مهلهله دايما، عايزك دايما اشوفك بتلف حوالين نفسك، انا عايزك دايما تنزلي بشبشب مقطع، تلبسي جلابيه مبقعه. طول ما انا شايفك كده مبهدله في نفسك انا مطمن. اول لما الاقيكي كده خدتي بالك من نفسك وكنتيني يا اختي على جنب وتاخدي عيالك وتخرجي وتاخدي عيالك وتتفسحي وتقعدي طول الليل تضحكي من قلبك مع عيالك وانا مرمي في الاوضه جوه نايم لوحدي، ماما عبراني، لا يبتدي فوق لها بقى. في ايه؟ هو انت نزلتي من على دماغي ليه؟ ايه اللي حصل؟ والله العظيم ده بيحصل شيء في منتهى الغرابه. ما هي كانت بتتمنى لك الرضا ترضى، كانت بتدخل لك الاوضه تقول لك عشان خاطري قوم اقعد معانا شويه، لا انا عايزه انام. ترن عليك وانت قاعد على اصحابك للساعه 2 الفجر، يا راجل تعالى اقعد معانا والعيال اجازه، تعالى اقعد وسطينا، لا انا سهران شويه مع اصحابي. جاي دلوقتي اما نزلت من على ودانك وريحتك جالك مغص، انت عايزه على طول بتلف حوالين نفسها. دايما انا بقول كلمه كده، اول لما الواحده تدخل ال30 ال35 في وشها كده اروح قايله لها، بقول لك ايه يا حبيبه قلبي، اللي فات كله ده كان بتاعنا، اللي جاي ده بتاع عيالنا. ما تعيشيش انانيه، اللي فات واللي جاي بتاعك انت وعايشاه راحتك والمزاج. لو ما عملتش غير كده يبقى انا ست مش كويسه، ربنا هيحاسبك. طالما في عيال خلاص انا انسى نفسي وانسى مزاجي، انا اعيش فيهم دنيتي اللي ما عشتهاش. جوزي ابلع له، مش كل يوم اعمل مشكله عشان نفسيه العيال ما تتضرش، ما طلعش عيال معقده. اما عملت موضوع يوم الوقفه ده جات لي تعليقات مفادها بيقول او فيما معناه ان انا يا سومه لسه بحب الراجل ده، انا لسه متعلقه بالراجل ده، انا لسه ما رميتش طوبه الراجل ده يا سومه. هقول لك دلوقتي قانون تكتبيه في ورقه كده، اكتبيه في ورقه. فترة العشرينات من عمرك من أول 20 سنة لغاية 30 حربي عشان الراجل ده تسترديه لحضنك تاني. انتوا بينكم مشاكل والراجل ده عنيد والراجل ده متعبك ومشاكله وبتاع الستات ويبي، حربي زي ما انت عايزة انك تحافظي عليه وقربي له، تعالى نقعد مع بعض، تعالى نتكلم، ما لازم نحافظ على البيت ده. بصي الشقلبي اعملي قرد في العشرينات. بقى عمرك 30 سنة والراجل ده ما اتغيرش، اقفلي بابه وافتحي باب عيالك. انت عندك ولادك في ابتدائي، هتخلصي تلاتيناتك هتبقى ولادك في ثانوية عامة. انا مقسمة الحياة كده واسمعي مني النصيحة دي. فترة التلاتينات دي اهتمي بمستقبل عيالك بس. انا فترة التلاتينات بتاعتي دي كانت كلها شقة، انا مشيت بالقانون اللي انا بقول لكم عليه ده. فترة العشرين كان بيتنا فيه مشاكل زي اي بيوت في الدنيا، زي اي حد، بس الحمد لله يعني مشاكلنا ما كانتش يعني المشاكل اللي هي الفظيعه اللي فيها سواد وكده، لكن برضو حاربت على جوزي وعلى بيتي وعشان احافظ على بيتي وعشان اقرب من جوزي وتبقى حياه لطيفه والبنات تطلع نفسيتهم كويسه، برضو كانت فيها. اول لما دخلت في ال30 ايه اللي حصل؟ قفلت باب المشاكل بالترباس. كفايه، اللي فات كان بتاعي. انا كنت عيله صغيره عشريناتي وعيالي لسه 3 سنين 4 سنين 5 سنين، كان براحتي اتخانق واهد الدنيا. لا بنتي دخلت اولى ابتدائي، تانية ابتدائي، تالتة ابتدائي، اللي جاي ده بتاعكم يا ولادي مش بتاعي، اللي جاي ده بتاعكم انتوا. زي اي حد فتره الثلاثينات الظروف ما كانتش احسن حاجه في حياتي. طبعا اشتغلت زي ما بقول لكم دايما بحكي لكم عشان اعلم ولادي تعليم كويس، وعشان ما فيش مجال غير لكده. انا ولادي جات الثلاثينات شكرا، فباب الخزن الحديد بتاع زمان يقفليه وارمي المفتاح في البحر. كلمة طلاق دي ما تجيش على لسانك تاني، شكرا. حبي جوزك في الحتة اللي منه دي، لكن كفاية كده جوزك،
ما تجريش وراه اكتر من كده. طالما هو عصبي، هو نكدي، هو سلبي، والراجل ده قضيت معاه 10 سنين انا فهمته وعرفت دنيته ودماغه، وعرفت خلاص ايه اللي بيضايقه وايه اللي بيعفرته وايه اللي بيعصبه. فترة الثلاثينات دول تشوفي لك مشروع لو ظروفك ضيقة وظروفك وحشة، تكنصي الارض كده وتلاقي لك شغلانة تشتغليها علشان تربي ولادك وتعلميهم كويس. معقولة اطلع من الدنيا دي لا معلمة عيالي كويس ولا نجحت في حياتي الزوجية ومش لاقية نفسي؟ هو كله كده خسران؟ ما بتطلعيش بحاجة ناجحة خالص طالما جوزك منكد عليكي، اللي هو ايه، يا نعيش عيشة فل يا نموت احنا الكل. انا مش مبسوطة يبقى كلنا مش هنبقى مبسوطين. انا ما نجحتش في حياتي يبقى مفيش حاجة هتنجح. انت كده ست انانية، حرام عليكي العيال اللي جبتيها دي. مهم جدا الستات نسأل نفسنا قبل ما نجيب عيال، ها نفسيا احنا قادرين نتعامل مع البني ادمين اللي احنا هنجيب لهم من الدنيا دول، ولا هنبهدلهم ونطلعهم مشوهين وكارهين نفسهم وما تربوش عشان ما كنتش فاضيه اربيهم، او قاعده عماله اعيط طول النهار على النكد اللي في حياتي وسايبه عيالي بقى لا اعرف هم فين ولا كتبوا الواجب ولا ما كتبوش ولا اتعلموا ولا ما اتعلموش، ماليش دعوه. سقطوا نجحوا درجاتهم وحشه حلوه انا مش دريانه. انا عماله افكر في الراجل بتاع امه، انا عماله افكر في الراجل بتاع اخواته. طب عيالك، طيب حضرتك نفسك تسبقي الايام وتوصلي كده ايه لمرحله البرنسه اللي فيها تنصومه وفيها كل الستات اصحابي اللي احنا عاملين كلنا قد بعض في السن ده. نفسك جوزي هرمي طوبته بس هبقى بما يرضي الله، اكله جاهز، هدمته جاهزه، خدمته، واجباته، طلباته، مش عايزه اتفرج عليا الناس، لا ده انا عايزه اعيش مستوره بقى. كفايه كده الناس اتفرجت علينا كتير، كفايه. انا عايزه انسي العيال اللي حصل فيهم بسببي او بسبب بابا. انا ارتضيت اعيش، ارتضيت. في الوقت ده كمان مش عايزه حضرتك تسيبي نفسك فاضيه. الست الفاضيه بتعمل مشاكل كتير، ما عندهاش شغله ولا مشغله غير التلفزيون والموبايل، واما بتسيبهم بتمسك في خناق جوزها. حاولي اشغلي وقت فراغك. والله انا اللي بقابله في اي مكان، يا بنتي اشتغلي، يا بنتي قاعده في البيت اشتغلي، اي حاجه اعملي. بس ليه الامانه في ستات اشتغلي، اعمل ايه، طب انت عايزه ايه؟ عارفه لو جبت لها شغل لغايه عندها تقول لك انا ما بعرفش. في ناس انا بستعجب ان الرزق ممكن يجي لغايه عندك وانت ترفضي، اصلا ما بعرفش. فعايزه اقول لكم الموضوع مش سهل. اما بقول لك شوفي نفسك، فرفشي نفسك، خدي عيالك واخرجي، اصنعي ذكريات بكره معاهم، اعتبري الراجل ده مش موجود. وانت عارفه يمكن حل الموضوع كله انك تنزلي من على ودانه، انك تطنشيه شويه. ممكن حل الموضوع كله انك هو بس محتاج انك تطنشيه شويه، تسيبيه في حاله شويه من غير زن. هو لوحده هتلاقيه راح راجع. إيه انت بعدتي ليه؟ ده كنتش بتسالي، ده انت وتبتدوا تتكلموا. اديله فرصه يحس حتى بغيابك، اديله فرصه يشوف الحياه من غيرك عامله ازاي. هي دي الحياه اللي كان نفسك فيها؟ ان انا لا رن عليك ولا اقول لك انت فين ولا رايح فين ولا جاي منين ولا بتعمل ايه، وتسهر زي ما تسهر، ما رنش عليك. هي دي الحياه؟ طب جربها، انا هديك الفرصه تجربها. يمكن لما يجربها يلاقيها بايخه من غيرك فيرجع لما انت تنزلي من على ودانه شويه. وربنا يصلح احوالكم جميعا يا رب. وادعوا لي بالشفاء كده، ربنا يتم عليا الشفاء باذن الله، ويبعد اي عين وحشه عني وعن بيتي وعن عيالي. ربنا يبعد اي عين وحشه عني وعن بيتي وعن عيالي. وعايزين نرجع بقى ايه ليلا خير. عايزين نرجع ندعم القنوات الصغيره. كل حبايبي الستات اللي فكرت تعمل قناه او قناتها محتاجه دفعه تبعت لي اللينك بتاعها، واحنا هنرجع يوم بعد يوم انزل لينك القنوات. يمكن ربنا ان شاء الله يكرمهم من خلالنا، ورب الكريم باذن الله. وربنا يسعدكم واشوفكم بالف خير في الفيديو الجاي. الفيديو الجاي احتمال يكون كتاب سندريلا سيكريت. انا قريت اول فصل فيه، الفصل الاول، كتاب ممتع جدا جدا. عارفه قريت الكتاب ده امتى؟ تاني يوم العيد. يعني بحمد ربنا ان انا قريته قبل ما اتعب. فانا قريته وهحاول ابقى اقعد كده بكره ولا حاجه اعمل عليه مونتاج واحاول انزله لكم الايام الجايه. اسمعوه هتتبسطوا بيه جدا جدا وحياه ربنا، وتستفادوا وهتحبوه. واشوفكم على الف خير في الفيديو الجاي باذن الله. مع السلامه.